اول حاجة معناتها نشكر موقع Espérance Tunis.net على البادرة هذه، ان شاء الله بادره تعاود كل عام. هاكم شفتوا محلاها، معناتها كيما هاكم شفتوا معناتها عائلة كاملة محلاها كي تتلم. ان شاء الله ديما فرحانين. توجت باللقب هذا، معناتها مش توجت به وحدي، نشكر اصحابي اللي عاونوني باش كنت احسن لاعب في الترجي 2016. ال trophée هذا باش يزيدني، معناتها باش يزيد يخليني نخدم على روحي اكثر باش نزيد ديما نفرح جمهور l'Espérance، وان شاء الله عندنا quatre titres ان شاء الله نمشيو فيهم القدام ان شاء الله. احسن لاعب في الشهر في موقع Foot 24، احسن لاعب في تونس 2016، احسن لاعب في الترجي، buteur بطوله. يهموك les titres individuels هذوما بصراحه؟ والله يهموني، ما يهمونيش اكثر من واحد معناتها حلم حياته كان معناتها كان يهز Champions League مع l'Espérance. هذاك بالنسبة لي انا Champions League مع l'Espérance و Coupe du Monde مع l'équipe nationale، هذوما زوز كان يتحققوا، ما يهمني في حتى titre ان شاء الله. شنو تسالني في 2017؟ 2017 عندنا quatre titres مع جمعيتي، نطمح باش نفوز بهم، علاش لا، معناتها ان شاء الله نفوز بهم الاربعه. هذا كل صحيح مش سهل، اما بالخدمة وبالتركيز معناتها على كل حاجة في بلاصتها، ان شاء الله معناتها نوعدوا جمهور Espérance اللي احنا رانا les quatre titres هذوما حاطينهم معناتها في بالنا واللي باش نلعب عليهم لاخر رمق. ال titre نتاع اليوم كان جاي مش ليك انت، شكون لاعب Espérance تاني؟ نهدي لصحابي الكل و surtout خليل شمام.